ايه بيجيمنج وفيديو جديد. فيديو النهارده يا شباب جايين نلعب في ماب جامده جدا، انا بصراحه بحبها قوي لانها شبه بابجي شويه يعني، والماب دي هي ماب ارسنال يا شباب، اجمد ماب بصراحه بحب العبها. اوبا ده انا معايا ار بي جي كمان دلوقتي، يا نهار على طول كده مش تستنى شويه. اوبا يلا بقى عايزين نكسر الدنيا يا شباب. اوبا هوب هوب، مين هيبدا؟ مين هبتدي بيه بقى النهارده؟ مين هبتدي بيه؟ اوه الواد اهو الواد اهو، بوم اديله. اوه يا نهار ابيض يا شباب، هو مين ضدي؟ طيب انا مش فاهم لسه. طيب انا التيم الازرق. اه ماشي والله يا شباب، جاهز جاهزين جاهزين جاهزين. اوه وانا ده طيب ولا مين؟ اه ماشي ماشي، انا متلخبط شويه متلخبط شويه. يا نهار ابيض، اوه اللي ضد الاحمر يا شباب، اللي ضد الاحمر، انا بس متلخبط شويتين كده. ماشي ماشي، ركز يا بلاي ركز. اوبا عاش، مش عارف ليه حاسس اللي مش هما دول يعني، هما دول صحابي يعني، الاحمر ضد. انا فهمت. ايه يا نهار ابيض، انا مش فاهم صراحة التيمين، مين التيم مين ضد مين، بس ماشي يلا بينا هنبدأ بقى. ايه ده؟ ايه يلا بس كده ماشي. لا هو شباب انا رابع والله، كنت بصوا جبت 5 كيلو من اول ما نزلت وفي وقت قياسي. يلا بينا بقى ونشوف بقى مين اللعيب بقى. يلا يا شباب، ايه ده احنا بدأنا كده؟ اه ماشي يلا بينا نختار نفس المكان نفس المكان برضك. شوجان ماشي، و أربعة عايزين أربعة ضد أربعة، يا ترى اللي هيحصل؟ ايه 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 ماشي يلا بينا، المفروض كده يدوس بقى. ايه ده هو ايه اللي حصل يا شباب؟ ايه كده كل واحد لازم يدوس هنا؟ اه ده كده اختاروا كل واحد لوحده. اه تمام، يعني دي كده كده كلنا ضد بعضينا. طيب تمام، بوم بوم، اهلا بيك اهلا بيك يا غالي اهلا بيك. المفروض تكون موت على فكرة. ايه ده انا بمشي كده؟ ايه ده؟ فين السلاح؟ اوه السلاح بتاعي خلص، ده حوار مزعج، لازم اخلي بالي. هو استنى استنى، نفاجئه نفاجئه نفاجئه. بوم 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 بوم، المفروض يكون مات. ماشي مات، بس انا كده اعتبر خدت الحاجات. ايه السلاح بتاعه؟ يا لهوي نزلت. يا لهوي اجري بسرعة اجري بسرعة. موت بقى يا جدع، يلا نجري ورا ده نجري ورا ده كده. بوم بوم بوم، احلى مسا عليك. الشوت جن دي صعبة شوية الصراحة. قلت له يا عم بلال عمر، ايوه كده. ايه دي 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 له. انا اللي في الواجهه، ايه السلاح الخربان اللي انا بستعمله ده يا جدعان؟ ما عشان مش معايا سلاح غيره. ندخل عليهم بقى دخله كده، نعرف نجيبهم نعرف نجيب. اوه ده في واحد وراي. اوه عايش، موتته؟ لا ما موتوش. اوه الاي كي ام يا ولد، في واحد بيضرب، قاعد بيضرب عليا. انت مين بقى؟ تعالى طيب من هنا هو ولا معرفش فين هنا. الواد تحت الواد تحت. اوه موته ليه يا ولد يا اسطوري؟ ولع يا بلال، هو ده الكلام يا شباب. لا ما متش، لا لا ما بموتش ما بموتنيش. اوه يا نهار يا شباب، اول مره اموت. عشان عايز اطلع بقى التوب 3 يعني، عايزين توب 3 بقى يا شباب، يا ريت بقى اطلع الاول كمان. مش بعيد ده، تعالى يا زميلي تعالى يا زميلي. ما ماتش ازاي؟ طيب المفروض يكون مات. ايه ده اتطل؟ ايه ازاي يا شباب؟ ما انا قاعد بضرب فيه من الصبح يا شباب، يعني ايه ده ازاي؟ مستغرب صراحه. ايوه تمام، هننزل الشارع على طول بقى وندوب. ايه او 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 المفروض تكون مت على فكرة.
يا نهار ابيض، شوف يا شباب الواد اصلا فوق، الواد فوق يا لهوي، قاعد بيضرب عليا. ماشي انا رابع، انا رابع يا شباب، والله سهلة شوية يا شباب، والله اقدر يا شباب. اهو واحد لسه نزله، اديله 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 اديله. والله انت المفروض تكون مت، ما انا مش هخلص طلقي كله عليك يعني. المفروض ده يكون مبقى. ايه والله بقى، ايه اضرب اضرب، الحق الحق. ازاي هو عمل ايه اصلا عشان انا اموت؟ ده ظلم بقى، مينفعش ده. بص يا شباب انا جايب 8 كيل يا شباب. ايه اهو ده حلو كده اهو. ايه ده القناصة دي ولا ايه؟ اوعى دي شكلها اسطوري. مش عارف ليه انا بضرب عليهم من الصبح، مش مفيش حد بيموت. ايه ده؟ طب ده لايك طيب ولا ده في ايه طيب؟ ولا ده في الماب؟ انا على طول اللي بلعب الماب دي ما بيحصلش فيها كده يا شباب. ايه ده يا لهوي، انا جايب 9 كيلو، ما انا المفروض ابقى استارت يعني رابع حتى يا شباب. ايه ده انا مت كده خالص ولا ايه؟ وانا فين اصلا؟ مفيش غير ام الس... يعني مفيش غير السلاح ده يعني؟ انا مش فاهم، حاجة عجيبة. اه دمي دمي دمي، طب مفيش اي علاج؟ انا عايز اتعالج. ايه ده طب طب انا شباب عايز اعرف يا شباب، معلش يا ريت تقولوا لي يا شباب في الكومنتات ازاي اخد العلاج. شوف يا شباب بيموتوني بسرعة جدا يعني. انا ده في واحد نزل معايا يا زميلي، يا زميلي مو بقى يا عمي. ايه اوه مش معايا اي حاجة خالص، مش معايا. ايه ده بيضربني بالكتاب ده ولا بيعمل ايه؟ يا نهار ابيض يا شباب، شوفوا بعد ما كنا التالت ولا كنا الرابع قصدي، شوفوا بقينا كام. يا لهوي السكينة مستحيل، بصوا مستحيل يا شباب. طب انا دلوقتي عايز اخد طيب اي سلاح من حد، لازم اموته. يا لهوي ايه ده، ايه السكاكين التعبانة دي؟ يا لهوي شو بيضربوه ازاي ده، صاروخ. خلاص محمد للمرة التانية فاز. يا نهار ابيض يا نهار ابيض يا شباب، عيب علينا والله ابطال الجيمنج كده. بس انتوا شايفين، انتوا شايفين اللعبة يا شباب، انا بعرف العب وانتوا شايفين يعني، انتوا شايفين اللعبة. مش هقعد اقول بقى انا بعرف العب، اذا انا قلت انا بعرف العب. ماشي ما علينا ما علينا. بس ازاي يعني يا شباب؟ خلاص ماشي نختار لو تيم احلى، والله التيم بتبقى جامدة. مش عايز كله ضد بعضه. يلا 4، ايوه التيم التيم، ايوه. ايه ده 2 ضد 2 كده ولا ايه؟ أيوة ماشي 4، بس بلاش بقى كل، ماشي كده جميلة اهو كده حلو شوية. يلا بقى نلعب جيم حماسي حلو. انا اختار الازرق. يلا شباب جاهزين، ولو عجبتكم طبعا ما بين النهاردة متنسوش تحطوا لايك، وعايزين نوصلها ل 200 لايك طبعا. ده صاحبي، ازيك يا صاحبي عامل ايه؟ يلا بينا. هي هي هو بو بو اوه اوه، اضرب يا جدع ما تضرب. هو ليه مفيش حد بيموت يا شباب؟ لازم الف لهم يعني ولا ايه؟ ايه يا نهار ابيض، اوه اضرب اضرب. عاش يا بلال، عاش الله عليا. اوه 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 عاش قوي. اوه الواد موتني، بس عاش يا شباب. انا التالت، انا التالت. يا رب بقى اركز وافضل على التاني. ايه وي كل الناس قاعده بتجيب اهو، كل الشباب قاعد بيجيب في الكلات اهي. انا عايز بس اهم حاجه يا شباب فريق يفوز، وبعديها عادي بقى. انا مش شرط بس برضك انا عايز نفسي اطلع التالت مره صح. يلا بقى يلا بقى، عايزين ندخل بقى يلا. ايوه ايه ده انا فين؟ هو ده اللي موتنا يا شباب تقريبا، المفروض يكون مات. ايه ده، لا هو انا خدت سلاحه، يا ريتني ما خدت سلاحه. سلاحه يعني غريب، شو الجن مش بحبها. يلا بينا ندخل هنا كده. لا هو طلقة واحدة نقعد نضربها بس. طب هما فين بقى؟ بوم بوم بوبورون، عاش.
انا اخدت سلاح على طول. الفكرة بقى اللي انا عايز اخد هنا بقى، اخد دي ازاي يا شباب؟ ايه ده انا برقص؟ ايه ده في ايه؟ ايه ده؟ ايه ده اللي إيه انت بتعمله ده؟ يا لهوي انا برقص. ايه ده رقصت امتى ده ولا ايه الحركات اللي انا بعملها دي؟ انا اول مرة اعرفها والله شايف في الماب. ايوه يا شباب يلا بقى عايزين نجيب كل بقى. اوه اوه اديله اديله. اوه اوبا موت موتة موتة بشعة موتة بشعة يا شباب. مش عارف ليه شباب اللاب الماب بقول اللاب الماب ليه يا نهار بتاع مسدس الخربان اللي معايا ده. مش عارف ليه الماب بتعلق ولا دي ده متعلقة من عند انا ولا من عند مين مش عارف والله. ما هو بص الواد بيمشي. اوه ده معاه بكيس يا لهوي. مش عارف في بطء يا شباب. بص في بطء عجيب صراحة في الماب الصراحة مش فاهم انا في ايه. يلا في تحدي يا شباب في تحدي وانا قربت يعني ايه هانت يعني ممكن اكسب والله ممكن اطلع التالت يا شباب. بس عاش ادي خدت سلاح. اوه خدت سلاح. يلا بينا هما بيجوا هنا بيجوا هنا بيبدأوا من هنا بقى. لا مش من هنا. اوه تعالي بقى هو ده الكلام. بوم اديله. هاي يا لهوي ده كان ده معاه سلاح زبالة يا شباب. ايه السلاح الخايس ده يا شباب يا نهار ابيض عليا وعلى سنين. هجوم اجوا ورا يا شباب هجوم. معاش بوم اوه يا لهوي يا شباب انا جايب 17 كيل والواد التالت جايب 17 كيل محمد. اوه والله اقدر اجيبه يا شباب والله ما صعبه. عاش مين لعب بيضرب ده؟ اوبا بوم بوم. ايه ده مين ده مين ده مين ده؟ يا لهوي ده فجرني تفجير خطير. يا لو هقدر اجيبه يا شباب ولا ايه؟ انا كل شويه اطلع رابع انا مش فاهم في ايه والله. تعرف يا شباب ايه السبب؟ لان انا معايا اسلحه عجيبه صراحه يعني انتوا شايفين هو يا شباب انتوا شايفين انا بلعبه. بوم بوم بوم. تموت بقى يا عم ما تموت. بوم اهو اهو ما تموت مش عايز يموت خالص يعني. بص واقف مكانه. بص بص ده سلاح ده منزل سلاح. طيب منزل سلاح يموت اي حد. طب انا عايز بقى دم. ليه بقى بقف على الدم مش بيجيب مش بيديني الدم؟ طيب بص موت اهو. حاجة عجيبة يا شباب لازم الشباب تقولوا لي في الكومنتات ازاي باخد الدم ده يعني. انا مش عارف انا بعمر بالاف ماشي. تقريبا الجي والله ما عارف. ما انا اهو الجي مش عارف والله. ايه ده يا نهار ابيض. ايوه ايوه فين فينهم فينهم هم كلهم بيجوا من هنا. ايوه هو ده الواد المحترم. ياه هو جايب 25 ولا 19 والله عيب والله حرام كنت ممكن اكسب. ما متضايق صراحة بس عاش عاش حبيبي حبيبي يا كريم حبيب قلبي يا كيمو. عاش جدا. بس يلا بينا يمكن يكون في امل ونلعب. ايه ده ايه ده في مكان صابوي. يلا بينا ويلا بينا نختار كلنا ضد بعضينا الصراحة صعبة شوية فبلاش بلاش كلنا ضد بعضينا. يلا بينا يا شباب نلعب اخر جيم وان شاء الله بقى نطلع احنا في التالت مثلا. يلا بينا يلا بينا يا شباب اخد الفريق. ايه ده الفريق الاخضر. ايه ده ده انا مع الفريق الاخضر يا شباب. يا نهار ابيض ده انا واضح كده اللي انا ايه ده داخل ضد كل المتابعين. ايه مرحب مات يا ولد اول كيل. لا ده انا جبت اتنين يا سلام عليا. ايه بس السلاح اللي معايا ده؟ تعالى تعالى بقول لك على حاجه اقول لك على حاجه اقول لك على حاجه يا ولد. مات ولا ايه ده ما ماتش اهو. بص قاعد بضرب فيه من اوه ده هاكر ده ولا ايه؟ طيب ما المفروض لا موتته يا شباب ما ينفعش. والله بص شوف شوف في حاجة عجيبة يا شباب. ايه ده
ده اكيد ده لاج، اكيد ده لاج، لان في حاجه مش طبيعيه الصراحه. يعني لو اللاج ده الصراحه استمر انا كده مش عارف العب، يعني انا كده بموت على الفاضي الصراحه. ايه مات او الجي بقى تقريبا اللي بياخد. يا عم لا مش وقت ترقص، ده في ناس ما ترقصش. ايه ده يخرب بيت كده؟ طب انت صار ايه عشان ما يرقص يا عم؟ ايوه كده، ايوه كده، بروح حد نفس. تعال نطلع كده نشوف فين، في ايه هنا، في حد هنا؟ لا مفيش. يلا بينا نط كده، مفيش حد هنا برضك. اوه اديله بقى، ما تديله بقى. اوه يا لو شافوني شافوني، ما تضرب يا جدع. يا لهوي مش معايا طلق معايا اهو، ام طل. يا لهوي انا عرفت شباب اللاج ده بيجي امتى، اللي انا اكون مت اصلا. يعني انا اكون يعني المفروض ان انا كده مت. ده عجيب جدا على فكرة الحوار ده يا شباب، مش عارف. ماشي يلا بينا. مش ايه يا لهوي، ده فينا حرب تحت عندنا كتير قوي. تعالى نضرب الواد العسل ده، تعالى تعالى بقولك على حاجة. قول بس تعالى يا زميلي. ايه اديله يلي، هو مش معاه سلاح. خلاص يا كابتن، خلاص يا كابتن، ما كده موت، انا كده موت، انا كده موت. ماشي جميل جميل. يا لهوي يا شباب انا السادس يا شباب. في حد طيب من الفريق الاخضر يعني مشرفنا كده؟ ما فيش اي حد من الفريق الاخضر. يا نهار ابيض، موتنا انا وصاحبي، الله علينا. انا جايب 7 كيل ممكن. لا ده في، مش انا، انا مش اعلى واحد في الفريق الاخضر، هو اعلى واحد جايب 11 10، جايب 10. اوه شفت النزله دي يا شباب، نزله اسطوريه، نزله اسطوريه. اوه على نفسك على نفسك، يا رب ما يجيبني يا رب ما يجيبني. ماشي ماشي ما علينا. ها انا جايب 7 كيل بس برضك. شوفوا الاسلحه يا شباب اللي معايا، يعني شوفوا بس ده. اسف يا صاحبي، اسف يا مرشد حبيبي، منور الفيديو يا زميلي. يلا بينا اديله. يا لهوي شوف بالله عليكم، بالله بالله شوفوا شوفوا بص الاسلحه بتاعتي عامله ازاي. يعني دي اسلحه، بصوا دي ايه ده، كده كده مت يا شباب. ما دام انا بضرب كده وهما بيجوا كده مفيش حد معبرني، يبقى انا كده مت. اسف جدا يا شباب، يعني بصراحه طلع في الاخر المشكله عندي في الانترنت يعني، وكان في لاج جامد بسبب الانترنت. فبس كده فيديو النهارده خلص، ان شاء الله نلعب الماب دي تاني لو وصلت الفيديو ده ل 100 لايك، ان شاء الله يكون كمان النت مظبوط عشان نقدر نلعب براحتنا. يلا بينا يا شباب، وصل الفيديو ل 100 لايك عشان نلعب الماب دي تاني. فبس كده فيديو النهارده خلص، اتمنى يكون عجبكم فيديو النهارده. ما تنسوش تحطوا لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه، وتفعلوا زر الجرس عشان يظهر لكم كل الفيديوهات الجيمنج الجديده. بس كده اي بي جيمنج، ابطال الجيمنج. و